السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكل متتبعي قناة المطبخ الجزائري. إذا كنتم تشوفوا القناة لأول مرة اشتركوا به تكبر عائلة المطبخ الجزائري، في نفس الوقت فعلوا الجرس به يوصلكم جديدي. كما تعودتوا معايا مع الوصفات السهلة وسريعة التحضير، اليوم جبت لكم وصفة كامل تحبوها واللي هي البريوش، خاصة أنه مقبلين على شهر رمضان. هذه الوصفة تستعملوها في دقائق توجدوها وتاكلوها بالصحة والهنا، والمقادير تاعها اكيد مضبوطه واقتصاديه. نبداو بالمقادير اللي نحتاجو على الاول علبه ياغورت طبيعي، اللي هنا راني فرغتها بالكاس. المقادير راح نمدهم بالكاس وفي نفس الوقت بالعلبه. اللي هنا كي فرغت العلبه تاع الياغورت الطبيعي تحصلت على نصف كاس. في نفس الوقت علبة الياغورت عبرت بها كيلة تاع سكر، كي فرغتها في الكاس تحصلت على الكيلة هذه اللي راكم تشوفوا فيها كاس الا اصبع. نفس العلبة تاع الياغورت نحتاجو منها كيلة تاع زيت، ونفس المقدار تاع السكر هو نفسه تاع الزيت، يعني نمشو ديما بالعلبة تاع الياغورت الطبيعي. علبة تاع ياغورت بكيلة سكر بكيلة زيت. لهنا كيلة تاع الزيت كي فرغتها في الكاس خرجت لي كاس الا ربع. ملعقة تاع خميرة خاصة بالخبز، لهنا استعملت الملعقة الكبيرة. كيس خميرة كيميائية ما يعادل 10 غرامات. ونحتاجو في هذه الوصفة أكيد الملح اللي احنا تقريبا ملعقة صغيرة، وبيضة كاملة اللي احنا بيضة بدرجة حرارة الغرفة. في نفس الوقت الكيلة اللي عبرنا بها تاع علبة الياغورت نحتاجو 2 كيسان تاع ماء، والفرينة باه نلمو بها العجينة. نبداو بطريقة التحضير. في الريسيبيون راح نبدو نخدم فيها. نفرغوا كمية السكر اللي قلنا كيلة تاع علبة الياغورت اللي هي كاس الا اصبع، نفسها زيت، لهنا زيت طبيعي ونباتي، ونضيفوا عليه علبة الياغورت اللي قلنا طبيعي. كاين ناس يديروا الفانيليا، بصح انا ما نفضلش في هذه الوصفة نستعمل الفانيليا. نضيفوا عليها بيضة. نبدا نخلط هذه المكونات، تحبوا تستعملوا الملعقه ولا الفوي كما حبيتوا. لهنا دي الوصفه سهله بزاف وتتحصلوا على بريوش خفيف وفي دقائق يوجد. اهم حاجه في هذه الوصفه نعرفكم في رمضان ما تحبوش تتعبوا روحكم بزاف كيفي انا، نحبوا نديروا وصفات خفاف وبنان في نفس الوقت ما يدرماش الوقت، باه نقدروا نستغلوا وقتنا ايضا في الصلاه والعباده وقراءه القران. في هذه المرحله نضيف الكيلة الاولى تاع الماء. لهنا ديما نعبر بعلبة الياغورت اللي قلنا طبيعي، دارت لي كاس الا اصبع. هذا الماء راهو دافي. نزيد نفس الشيء نضيف الكيلة الثانية ونحرك مليح. لهنا راهو الماء دافي، حذاري انكم ديروا ماء سخون. نضيفوا الخميرة تاع الخبز والخميرة الكيميائية اللي قلنا 10 غرامات. فيما يخص الخميرة تاع الخبز استعملت ملعقة كاملة، وكيس تاع خميرة كيميائية خاص بالحلويات. لهنا من المستحسن نستعمل فويخير باش نتأكد انها كل المكونات انسجمت. راح ننزل لكم كمية لا بأس بها، وطريقة التشكيل راح تكون بسيطة جدا وماهيش متعبة. نكتفي بهذا القدر ونبدأ بإضافة الفرينة. لهنا راني جبت الفرينة، نبدا نحط فيها تدريجيا. لهنا لازم الفرينه تاعكم تكون مغربله، انا راني مغربلتها. نضيفوا فوق من الفرينه الملح اللي قلنا ملعقه صغيره، ونبدا نحرك. لهنا كملاحظه الفرينه ما تقيدوش بالكميه اللي راني ندير فيها. البريوش راهي تجي العجينه تاعو خفيفه وماهيش هذيك المتماسكه كيما نديرو الخبز تاع المطلوع، راهي تكون طريه شويه وتتلاصق في اليد باش تحصلوا على نتيجه مليحه. لهنا راني نستعمل على الاول ملعقه وباك نستعمل ايدي باه نحس مليح بالفرينه نشوفها مخصوصه ولا لا. هذه الكميه تخرج لك كميه لا باس بها، راح تستمتعي انت وافراد العائله بهذا البريوش. تقدروا تسحروا به ولا تقدروا تفطروا به في الايام العاديه، لما لا. خير من نديروا لي كرواسون اللي فيها بزاف كميه تاع الزبده. هذه الوصفه ماهوش راح نستعمل فيها اطلاقا الزبده. كاين بريوش اللي تكون فيه الزبده، بصح في هذه الوصفه مانيش راح نستعمل الزبده نهائيا. دائما نضيف الفرينه تدريجيا، خاطرش كاين فرينه اللي تكلحكم. ضيفوا كميه على الاول وباكا تيبسلكم وتحصلوا فيها. لهنا نروحوا غير بالعقل. وانتم قاعدين تتفرجوا في الفيديو ما تنسوش ديروا لايك للفيديو وتكتبوا لي رايكم في التعليقات في القناه كاش ما تحبوا وصفات نديرها لكم، واشتركوا في القناه.
لهنا راهي بدات تثقل معايا. نزيد كميه اخرى من الفرينه ونستغني نهائيا على الملعقه. نبدا نستعمل ايدي بسم الله باش نشوفها اذا كانت مخصوصه ولا لا. كما تشوفوا الوصفه سهله، ما تديش الوقت اطلاقا. نحب الوصفات البسيطه جدا اللي غير مكلفه، واكيد نتحصلوا في الاخير على نتيجه مليحه. راهي مازالت مخصوصه، ما تيبسوهاش، خلوها طريه. لهنا المقادير راهي مربوطه. نزيد نعاود لكم واش استعملت في الوصفه. علبه ياغورت طبيعي، نفس العلبه تاع الياغورت الطبيعي عبرت بها، سكر عادي والزيت، وبلا ما ننساو البيضه، وملعقه خميره خاصه بالخبز، 10 غرامات خميره كيميائيه، والملح والمينه بالفرينه. لهنا راهي بدات تتلم، شوفوا كيف تتلاصق في اليد. هذه هي النتيجه اللي لازم تخلوا العجينه تاعكم تلموها، لازم تكون تتلاصق في اليد مليح باش تتحصلوا على بريوش يكون خفيف. خاطرش كاين اخواتي يبسوه بصح راهي ما تحصلش على نتيجه مليحه. نكتفي بهذا القدر. هذا هو القوام اللي تحصلوا عليه. بعد من هنا الفرينه لهنا بعد ما تلموه، شوفوا القوام تاعو راهو طري، شوفوا القوام تاعو كيفاه طري. بركه من بعد الريسيبيون نحط لهنا كميه من الزيت، ندهن هكذا بون طرافاي، وننزل العجينه كامل على السطح. لهنا لازم تخلوه طري باه يجيكم خفيف. لهنا راني استعملت في ايدي الزيت باه ما يلصقش. نبدو ندلكوه. لهنا الزيت راح يساعدكم في الخدمه. شوفوا كيف السطح تاعو كيفاه ولا العجينه راهي طريه ماهيش يابسه. ونحطها تخمر ونخليها حتى يضاعف الحجم تاعها. لهنا العجينه راهي خمرت. لهنا راني خليتها فوق من بلون طرافاي وغطيتها بالكيس. شوفوا العجينه كيفاه راهي خفيفه بزاف. لهنا نحاولوا نديروها بودان كبير ونبدا نقسم العجينه بهذا الشكل. شوفوا العجينه ما شاء الله راهي طريه. لهنا نبدا نكور فيها كويرات ونحطهم من هنا على جنب. ديما كي تشوفها تلصق في اليد، انا ما نحبش نستعمل الفرينه، اذا راح نجيب كميه من الزيت ما تلصقش في ايدي ونحطها كويرات من هنا على جنب. كاين بريوش اللي تحبوه محشي بالشوكولا، وكاين اللي كيما راح نديرو انا اليوم مانيش راح نستعمل فيه الشوكولا. راه كاين عده وصفات تاع بريوش. حاولوا ديما الكويرات كامل يجوا قد بعضهم. كل ما كانت العجينه تاعكم طريه كل ما تحصلوا على بريوش مليح. راح نقص فيه هذه، من كل وحده راح نقص حتى نخرجوا كويره. نحلوا الحبه بهذا الشكل. حاولوا تطولوا في الحلبوش تاعكم بهذا الشكل اللي راكم تشوفوا فيه. نبدو نلووا الحبه بهذا الشكل. كي تحطوا ما تضغطوش بزاف شباك كي تتنفخ تجي مليحه. وهذا الجزء التحتاني نهز الحبه ونحطه من تحت باش تلقاو الحبه تاعكم مسقمه، ونحط في البلا. نكمل كامل الحبات بنفس الطريقه. طولوا مليح الحلبوش تاعكم ان شاء الله بركه تكون الطريقه راهي واضحه. ونبدا نلوي ونحط هذه في الاسفل ونحط في البلا. الكميه اللي استعملتها انا تاع كيلو واحده تاع علبه ياغورت خرجت لي 10 حبات. لما نحل حلبوش مليح ونبدا نحط على الاول هذه ونبدا نجيب ونلوي، وهذه في الاسفل ونحط في البلا. نكمل كامل الحبات بنفس الطريقه. بعد ما تكملوا تشكلوهم. اللي هنا راني ضربت بيضه كامله بالشوكه، درت لها شويه ملح وندهنوا السطح تاع البريوش تاعنا. لهنا وهذه الخطوه راني قاعده ندير فيها، راني شعلت الفرن. حذري انكم تحطوا البريوش تاعكم مباشره في الفرن، خلوه حتى يزيد يضاعف الحجم تاعو يخمر مليح، وتحطوه في الفرن طيبوه. كي طيب كيف تعرفوه طاب حتى تحصلوا على لون ذهبي يكون دوري خفيف، تحمرشوا بزاف. هنا شوفوا الحبات راهي خرجت لي 10 حبات بالحجم اللي راكم تشوفوا فيه. البلا الاول والبلا الثاني خرجت لي كميه لا باس بها. تتمتعي به انت وافراد عائلتك في الشهر الفضيل، ولا حتى تفطروا به الصبحه لما لا. ونكمل كامل الحبات ندهنهم بالبيض. بعد ما تكملوا تدهنوا البيض تجيبوا جنجلان وترشوا من فوق. لهنا تقدروا تستعملوا حتى حبيبات من الشوكولا، كل واحد واش يفضل. راح نخليه يزيد يضاعف الحجم تاعو ونحطوه يطيب وترجعوا تشوفوه في شكله النهائي. هذا هو الشكل النهائي للبريوش اللي درناه نهار اليوم. شوفوا شكل الحبه كيفاه تكون، شوفوا تجي بزاف خفيفه وهشه من داخل. قسمت لكم حبه باه تشوفوها كيفاه يكون الشكل تاعها من داخل، ماهيش معجنه. تحبوا تشربوها مع لاتاي ولا القهوه ولا حليب.
الكمية اللي استعملتها خرجت لي 10 حبات. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعنا اليوم وجربوها وتقولوا لي رايكم في لي كومونتير. ما تنسوش تبارطاجيوها مع لي زامي وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باه يوصلكم جديدي. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.